انا جيت معكم حمزة de la chaîne la page Facebook Beauty Star. كنعتذر على هاد الغيبة ديال presque une semaine. Donc جيتكم ب une nouvelle vidéo اللي كان خصني نديرها في الاخر ديال le mois octobre، mais عاد كتبت باش درتها، واللي هي les produits finis. كما كتشوفوا هذا هو le sachet ديال les produits finis. Donc خليكم معايا باش تشوفوا les produits. بغيت ما ننساش واحد القضيه، ما غاديش نديرهم لكم على catégorie حيت des catégories ما كاينينش. Donc فضلت نديرهم هكاك، نهز بيدي اللي جابت يدي ونقول لكم l'avis ديالي واش نشريه ولا لا. يلا خليكم معايا نبداو على بركة الله. اول produit اللي جا في يدي دابا واللي هو هاد le masque de chez اغرادو اللي بالكيراتين، كيجي في un format ديال 500 ml. خديتو من مرجان ب 28 درهم ولا 25 درهم. Vraiment c'est un masque خطير كما كتشوفوا لحستو. هاد الماسك خديتو غير هكاك. المهم تاكدت بان دابا تقريبا جميع les produits ديال اغرادو عجبوني بزاف بزاف بزاف، كنصحكم به بزاف. كيعطي l'effet ديال ال kératine، mais نقولوا داك 50% ديال داك l'effet. وشفت بزاف ديال les salons في l'Espagne وفي la France، مي كدير عندهم un soin kératine كيعطيوه لك هذا، ولا كتشريه comme un soin باش تكملوا مع ال soin اللي داروا لك في الصالون. Deuxième produit ساليت واللي هو هاد الشوكات ديال anti-chute ديال Yves Rocher، اللي كيجيو في un format كل واحد فيه 15 ml. صراحة شفت معاهم النتيجه، كيدير الثمن ديالهم 190 درهم. شفت معاهم نتيجة كبيرة حيت طاح ليا تقريبا الشعر بزاف في المدة الاخرانية، حيت كنت كندير des crèmes sans rinçage، خسروا ليا شعري حيت ما كنديرش الجل، خسروا ليا شعري. Mais هاد l'anti-chute كنصحكم به 100%، من احسن les produits ديال l'anti-chute اللي جربت في حياتي، وكيبقى ثمنه رخيص بالنسبة لهادوك اللي كاينين في la pharmacie وفي التعاونيات والتخربيق. ساليت هاد les tisanes ديال جرين وود اللي كنت خديت من بيم ب 12 درهم je pense. سمحوا لي على الصداع، هاد البراهش تيصدعونا، سمع ما عرفنا واش غيقراو ولا اش غيديروا، ما عليناش. كيكونوا 20 sachets في هادي ديال لويزا، المهم عاديين ما عندي ما نقول لهم، لويزا زوينة وصافي. ساليت واحد المصيبة اللي لا علاقة لها مع la beauté، واللي هما هاد les cotons disques، ماشي disques هادو carrés صغيورين، هما carrés ديال les yeux داكشي، لا علاقة مع العلاقة اللي قالت بيتي بيوتي. كيديروا بخي 15 درهم، غاليين بالنسبة les cotons الاخرين، ما عمري ما نشريهم، راهما باقيين déjà عندي. كنديرهم لا كان شي صباط دارني من القدم كنديرهم الصراحة، حيت دايرين بحال اش كيقولوا ليه، بحال la ouate هكا حرشين، لا علاقة مع العلاقة اللي كاين. Donc ساليت هاد la brume d'eau pure ديال كارفور ديال les cosmétiques Design Paris، زوينة ما عندي ما نقول لكم عليها. prix ديالها ما كيفوتش 17 درهم. هذه اخر وحده عندي في stock، ما كنشريهمش في الشتاء حتى للصيف. ساليت عاوتاني وهاد la brume de chez Coconut Passion اللي بال vanille وال coconut، شنو هو ال coconut؟ جوز الهند je pense، ريحتها خطيرة. باش نتفقوا بعدا هادي ديال الرجال، والبنت اللي قالت لي في commentaire في produits finis ما عقلتش الاولين ولا الثانيين، قالت لي les brumes حكا غير ديال العيالات، كنقول لها les brumes ديال الرجال في الاصل اول حاجة، وكانوا ديال الرجال ومن بعد ولاو العيالات، ود الرجال ما كاينينش بزاف في الوقت الحالي، وحيت je pense ما كتشوفيش الرجال نقيين عليها ما كتشوفهمش كيديروا les brumes. كنصحك باش تمشي تتعرفي على ناس نقيين، و sorry على هذا اللفظ هذا. Donc زوينة الريحة ديال ال coconut 100%، ما كاين حتى شي ريحه معاها، شوية ديال الريحة parfum d'homme ما نتفقوا عليها. Je rachète لا لقيتها ان شاء الله، حيت هادو ديال كوريا ما كنلقاهمش بزاف هنا في المغرب، و le prix ديالهم من لقيتهم هنا ب 30 درهم، ريحتهم خطيرة. ساليت mon gel nettoyant اللي بقى فيا الحال علاش ساليتو de chez Yves Rocher ديال Pure Calming à la camomille bio، tout type de peau. ما تديوهاش عليا، راكم عارفين. C'est un gel nettoyant اللي كيجي في un format ديال 200 ml. Le prix كنت خديتو في une promotion ب 29 درهم، mais في الثمن الحقيقي ديالو 49 درهم. كنصحكم به بزاف، كيغسل الوجه من داك الشيء الرفيع وكايموسي من فوق هذا الشيء وما كيتسالش دغيا، كتحتاج واحد quantité صغيره. ساليت un savon moussant de chez Himalaya Herbal اللي بالنيم la peau normale à mixte à grasse. Le prix ديالو je pense 68 درهم من ولا 60 درهم من اسواق السلام. زوين، كينقي الوجه، ريحته زوينة وكيخلي la peau hydratée. Je rachète. ساليت ma crème de jour de chez L'Oréal Triple Active Jour, crème hydratante multi protectrice peau normale à mixte. كتجي في un format ديال 50 ml. نقول لكم الصراحه، هذه l'hydratation pas plus، ولكن l'hydratation forte ديال الشتا. واخا peau normale à mixte، mais كنحسها ديال الشتا، يعني ملي كتكون la peau ديالنا ناشفه. ساليت هاد moisturizer ولا lotion corporelle de chez Vaseline اللي كدير ب 30 درهم، اللي كتبيع هنا بالصراحه. كتجي في un format ديال 200 ml. زوينه، hydratation ماشي داك l'hydratation اللي كتعرفوا ثقيلة كتخلي داك le film gras. المهم كتخلي la peau hydratée، الريحة خفيفة وديال النقا. كنصحكم بها بزاف، je rachète. ساليت aussi une brume، ويلي على الهضره، ما نعاودش لكم على الهضره، une brume corporelle de chez La Vallée Rose اللي كان جاتني في واحد le coffret cadeau. ساليت l'eau de rose، ساليت gel douche، ساليت شحال من حاجه. ساليت هاد la brume، هما كتبيع عليها eau de parfum، mais جاتني ماشي بارفان، جاتني brume ديال الورد نيشان. ما علي ما نقول لها، je rachète الى لقيتها، يا ربي نلقاها. ساليت un deux dentifrices، oui، هاد les dentifrices Colgate ولا Colgate، كل واحد شنو كيقول لهم، Maxi Fresh اللي هكا en verre. زوين الصراحه، زوين، كينقي السنينات، ما كيبيض ما تحمص، عجبني بزاف. D'ailleurs هو اللي كنشريو في دارنا مؤخرا، وشرينا دابا ال bleu، نهضر لكم عليه ان شاء الله في des produits finis ان شاء الله. و je rachète bien sûr، ماشي انا اللي كنشريه، مول الدار. ساليت من Yves Rocher هاد le gel douche ديال Jardin du Monde اللي حاشا ولله واش يكون gel douche، ما ريحه الرمان. اول gel douche ما كيعجبنيش من Yves Rocher هو هذا، الريحة chimique 100%. شنو درت ليه؟ شديت القهوه، البراهش تيبكيو، يا ربي سكتو خليونا غير نصوروا هذا الفيديو على خير. Donc الريحة chimique كما قلت لكم. شنو درت؟ شديت القهوه، درتها ورجعتو un gommage، وصلت للنص ودرت القهوة هكايا، ملي كنبغي كنخلطو ودرتو ال gommage pour le corps. الحلاوه، قال grenade d'Espagne. اودي ديروا لنا غير الرمان ديال المغرب ونشمو فيه ريحه بلادنا، ها اللي ما بغيناش عاوتاني نطيحو. Donc ساليت هاد les lingettes اللي كانت كتهضر عليهم Betty Beauty بزاف، هاد les Huggies اللي ب l'aloe vera و vitamine E، كيجيو في 64 وحده. Le prix ديالهم ب 15 درهم، ماشي هي قالت 15 درهم وقينا في les grandes surfaces ب 15 درهم، mais انا نصدمكم، شريتهم ب 5 دراهم في واحد ال parfumerie. قلت ليه واش هادو قدام ولا شي حاجه؟ قال لي هاك شوف التاريخ، شوف شحال من حاجه، واش بصح ولا لا. لقيتهم هما حقاق، ماشي des dupes. تصدمت الصراحه، ب5 دراهم. عجبوني وما عجبونيش. عجبوني ب côté انهم فازقين وشاربين ال produit اللي وسطهم، mais ملي ما عجبونيش شوية حرشين pour le visage، pour le corps ماشي مشكل، je rachète. نقدر ما عرف انا وقالتي. ساليت ma crème de jour de chez Nivea peau normale à mixte. زوينه، ما عندي ما نقول لكم، ما تبقاو تشوفوها ديما حيت ما كنحيدهاش، حيت ما كنديرش l'écran، ما كنحملوش، كيجيني ثقيل pour la peau. كت protéger la peau، كت hydrater. وانا رجعت miniature. ساليت aussi un gel douche ديال La Vallée نيت، هي هو طارت ليا ديك اللعيبة ديالو. زوين، ريحه الورد، كيموسي وكينقي و l'hydratation bien sûr فيه خطيره. ساليت un déodorant. الصراحة الحالة المصيبه، الشوهه ديال باليا. اول حاجة من باليا ما كتعجبنيش العجب هذا. Donc هادي Balea Men، c'est un déodorant anti-transpirant، داك التخربيق. قالك ما فيهش l'alcool ولكن فيه l'aluminium. En plus دار لقيت فيه نفس المشكل اللي كان عندي في داك ال déodorant ديال كارفور اللي درت لكم في les produits finis الاولانيين. منين كترشو هكايا، ملي كترشو كتخرج لك هكا بحال كيخرج بحال les shampoings secs، كتخرج هكا الغبرة بيضاء. ما يمكنليش ندير les aisselles ديالي اول حاجة داكشي، وما يمكنليش نديرها حتى فوق حوايجي، درتو غير في الدار وفي البلاكار كنرشو على شكارتي والتخربيق وداكشي. يعني ما كاين لاش تشريوه، الخي ديالو 35 درهم. ساليت واحد les tisanes اللي بقات ليا منهم غير sachet الكارطونه، ما عرفتش فين مشات ليا، ديال Florarom je pense. هاد les tisanes bien-être bio، naturellement bio، كنت كنديرهم ملي كنت داير ريجيم و كندير sport. هادو thé vert زوينين، ولكن ماشي كلشي اللي غيعجبو le goût ديال هاد le thé vert اللي هنا. سالي زيت الخروع اللي ما عندي ما نقول عليها، صراحة زوينه، شفت معاها des résultats خطيرين. وهادي ديال Plantil je pense غنشري هادي ولا نشري ماركة اخرى، المهم ماشي مشكل، المهم تكون زيت الخروع وكطول الشعر ما عندي باش ندير بسطوال، المهم كتزرع الشعر، كتنبت الشعر. باش نقول الجيران عطينا الهضرة غا دابا، والله لا سبحان الله كاين ما يتقال. ما ساليتش هذا ديال Mon Père، c'est un déodorant stick اللي فيه البيه ديال Yves Rocher anti-transpirant 24 heures. هذا بالخزامه كيجي في format ديال 50 ml، كيدير 39 درهم بالحساب. قالت لي واحد l'abonnée لا هادو ديال العيالات، لا حبيبه هادو ديال الرجال وديال العيالات، حيت ما كتبينش فيهم. اللي كيقول هادشي ديال العيالات بغيتو غير يجبد ليا un produit يكتب ليا فيه pour les femmes. الحمد لله ما كنديرش شي حاجة خايبه، كندير داكشي اللي كلشي كيديرو، ما كندير حتى شي حاجة. donc ساليت هاد ال rasoir ديال كارفور اللي كيديروا paquet ب 35 درهم، كيجيو فيها ثلاثة ولا ما عرف اربعه، ما عقلتش. donc زوينه، ما عندي ما نقول عليها. سالت بالنسبة ليا المدة الصلاحية ديالها، كنستعملهم خمسة المرات pas plus pour raser le visage. ساليت pour tout ce qui est échantillon. donc ساليت هاد les shampoings هادو ديال les hôtels اللي كيعطيو في les hôtels، كنغسل بهم غير les pinceaux ديال les masques وداكشي، les éponges وداكشي باش نغسلهم، la fleur de douche باش نغسلها. ساليت une brume ديال Yonca Paris اللي كيسولوني عليها بزاف ديال les abonnés، وثلاثة ديال les abonnés اللي مشاو جربوها هاد la marque ولقاو معاها نتائج خطيرين. صراحة ما كرهتش اللي لقيت يجيبها لي من برا، زوينة بزاف، زعما زوينة لواحد الدرجة ما تصورهاش. ساليت un échantillon de chez C'est Beau Végétal، هاد la gel crème matifiant، ما نكذبش عليكم واعرة واعرة واعره. اللي عنده peau grasse كيسولني بزاف شنو ندير، ولا la peau ديالي كتبقى مشوهة في الزنقه، وما البنات تيقول لك ما كيصدقوليش المكياج، والدراري تيقول لك كنعراق وهادي وما كنبقاش beau gosse قدام البنات. كنصحكم بهاد C'est Beau Végétal رخيصة وليت كنشريها بزاف حيت شفت معاها des résultats top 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 top. ساليت la crème ديالها، ساليت هاد gel crème zéro défaut، ما قالوا zéro défaut و zéro imperfection حتى كانت الهضرة ديال بصح، بانها من درتها في الفترة كلها ديال un mois بالحساب ما ناضت لي حتى bouton ولا وحده. ما تقولوش شريتها في une promotion، خديت ديال Hydra Végétal وعطاوني هادي comme cadeau. صراحة واعرة والريحه زوينه، وما كتخليش داك le film gras، كت hydrater وكتخلي لك la peau matifiée. je pense 8 سوايع، واقيلا 8 سوايع. ساليت aussi من Renova هاد les mouchoirs اللي كنشريهم من La Belle Vie، paquet ب 10 دراهم. عندي من ندير ما نقول لكم، ريحتهم زوينه، الريحة ديال la menthe زوينين، شنو نقول لكم، اللي تيمسحوا مزيان. ساليت aussi هاد ستيلو من Pilot، stylo زرق عادي، يجيكم غريب علاش داير ستيلوات، ولكن حيت انا عندي مع la beauté هنايا في هاد la chaîne، هادي tout ce qui est قرايه. donc هاد ستيلو ديال Pilot زوين، كنصحكم به، كيكتب مزيان. وانا j'adore les stylos اللي هكا مدورين وفيهم الكومة من هنا، حيت ما كيخليوليش. انتم تشوفوها زرقاء هنايا، غتبان لكم زرقاء حيت بالكتابة وداكشي زوينه. ساليت هاد ستيلو ديال équipement médical biologique، انا ما تنقراش الطب على فكره، المهم ما عقلتش منين جاني. المهم عندي قشله ديال الستيلوات باش ديروها في راسكم، عندي الا قلت لكم غتصدموا، عندي 50 ستيلو زرق. donc مزيان زوين كيكتب. Donc كما كتشوفوا، هادو هما les produits finis اللي كانوا معنا في le mois d'octobre. شنو نقول لكم؟ الصراحة انا فرحان، كنسالي بزاف ديال les produits في un mois، كنسالي بزاف ديال les produits وكنشري واحد اخرين باش نجرب ونقول لكم. Bien sûr كنقول لكم ميرسي حيت شفتوا هاد la vidéo. الا ما كنتوش abonnés في la chaîne ديالي، كنصحكم باش تابوناو فيها باش يوصلكم كل جديد. ولا بغيتو سناب شات، فيسبوك، انستغرام، داكشي كامل غتلقاوه في la barre d'infos. Donc نخلي لكم راحة البال اللي كتقول بيتي بيوتي، و je vous aime. وما تنساوش ديروا هادو des likes، ها العار لما ديروا des likes و des commentaires باش نعرف شنو بغيتو، تسولوني على شي حاجه. يلا bye bye.